السلام عليكم. انا اليوم جيت باش نقول لكم شي معلومات مهمة توصلوا لها الخبراء المغاربة ديالنا. هو ان قال لك ان الحشيش هو نافع للصحة، خاص الانسان يتعاطى ليه مزيان، نافع للصحة وانه كيصفي الريه وكيعطيك واحد الحيوية كيعطيك القوة الجسمانية وكتكون صحتك ديما مزيانه. وكينصحونا ان خصنا ديما نستعملوه لانه ما كيضرش الصحة، لان الاقتصاد مبني عليه ان ديال البلاد، يعني الريوس كبار واكلين فيه داكشي وكلشي، القرقوبي، الشراب، الكوكايين، كاع داكشي اللي كاين اللي داخل، وداك الشيء هذاك الشيء لقاو انه نافع للصحة ماشي مضر. واكتشفوا السبب ديال الضرر ديال الصحة، اكتشفوه هو الميكا. قال لك الميكا هي اللي كتهلك الرياض ديال الامراض وكدير داكشي واعر، خصها تحارب. قال لك zéro ميكا خصها تكون. ولقاو بان الاكتشاف الخطير اللي اكتشفوه هو ان داك الزبل لقاو هو سبب الصحة ديالنا اللي كنتمتعوا بها، ان داك الزبل لخطانا يضربنا الخلا. لقاو بان داك الزبل كيطول العمر، تقد يعني الا كنتي عايش حدا شي زبالة تقد تعيش حتى 450 عام في صحة جيدة ووجهك ابيض صافي وزوين. لهذا دار واحد المبادرة يعني خاصهم الشكر عليها، خاصهم شي حاجة كثير عليها، انهم جابوا لنا الزبل ولاو كيجيبوا لنا الزبل من الدول الاخرين. الدول الاخرين تا هما بغاو لينا الخير، عطاوه لينا، قال لك باش نعطوهم الطاقة والقوه والجسمانيه ويولوا مزيانين والصحة، كيحبونا. قال لك المغاربة مساكن نعطوهم مساكن، جابوه لينا وداروا فينا هذا الخير الدولة والحكومة وداكشي مزيان. والدول تا هما مساكن راه دابا راه شادين الصف، هادشي راه كيبشر بخير، شادين ال service كيصيفطوا لنا في الزبل ديالهم، حنا كنشدو فيه مزيان. دابا راه الناس كاع وداك الزبل قال لك اكتشفوا انه كاع اللي كيشموا داكشي ما عمرو كيجي شي مرض ولا السرطان، كيولي زوين كيولي هو هذاك ناضي بالزبل، يعني الزبل مزيان. والزبل ديال المياكي وديال داكشي نيت اللي حيدوه هنا، لان هذاك ديال هذاك حامل الجو السفر اجنبي، هذاك الزبل عنده كيكون نافع، ماشي بحال هاد الميكا، فهمتي؟ ما كاين شي فلسفة تما الخبراء كيعرفوها. ودابا حنا كنشكروهم على داكشي اللي جابوا لينا، وهما فضلونا حنا كولاد اسفي، الناس ديال اسفي، لانهم déjà كانوا كيفضلونا، جابوا لينا l'OCP قبال وداكشي اللي كينفع في الصحة، ماشي دوك فابريكات. المهم عندنا باش ننفعوا الصحة ديالنا، من زمان كيحبونا. دابا زادونا هاد الزبالة، هاد الزبل كيعشقونا جابوه لينا. والمدن الاخرين راه كنقول لهم ما تغيروش منا، راه ان شاء الله نتوما راه يجيكم حقكم، تغيروش راه. ودابا مع هاد الزبل وهاد الشيء اللي ولينا عايشين فيه وهاد الشيء زوين، كنبغي نوجه كلمة للدولة والحكومة اللي جابوا لينا هاد الشيء مساكن، كنقول لهم الله ينتقم منكم والله يهلككم في صحتكم كي هلكتونا، الله يرزيكم في صحتكم. والمغرب راه ماشي زبالة، واسفي راه ماشي زبالة، وانتوما راه تاليتكم ما في قبر ما في الارض، هيا كلكم الدود مسخط الوالدين. واسفي راه ماشي زبالة. والسلام عليكم.